السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ وعواشركم مبروكه. اليوم بغيت نشارك معكم الثوب ديال الجوهرة اللي صراحة ديال دابا اللي خرجت 2023. الصراحة top top زوين. ومهم خديت هذا هكا، غنصايب منو جليلبات وغنصايب منو جلابه والفوقيه ديالو كيجي top. المهم هذا البنات هانتوما شفتوا، هذا خديته في السامسونج، هذه البنية الصغيرة. هانتوما شفتوا كيش داير البنات، واعر. وخديت ليه هاد الحرير باش نخدم به، خديت ليه الكرونه وخديت هاد اللون ال rose bébé هذا باش غنخدم معاكم وغنشارك معاكم شنو غندير فيه. المهم هذه جديدة، خديت صايبت منه جليلبه هكا، جليلبه صغيرة ماشي المهم البنية صغيرة، وخديت نصايب منه جلابه كبيرة، يعني جلابه البنية الكبيرة هكا مخزنيه كتجي زوينة طايحين ليها الكتاف. وخديت هاد الثوب هذا عاوتاني اللي كيجي حتى هو زوين، هذا ديال الجوهرة، هذا جلابه خديتها في هذه ديال الكريب. هاد الكريب البنات شوفوا كيجي واعر، انا بديت فيها في الملاقيه، هانتوما شفتوا بديت فيها في الملاقيه كيجي غزاله. وهذه الفوقانيه ديالها هانتوما فصلتها كتجي على هاد الشكل، وغندوز ليها الضريس من هنا، غنجمع مجليلبه وفوقيه ديالها كيجي واعر. la mode ديال دابا والثوب ديال الدودة ديال الجوهرة كيجي الصراحة زوين. الثوب هذا الجوهرة حر. المهم خديت له هاد الكريب هذا في الكرون، شفتوا البنات. المهم بديت له انا هنايا في الملاقيه، وان شاء الله غنشارك معكم الضريس وغنشارك معكم الخديمه ان شاء الله الا كتابت. المهم هادو هكا البنيات الصغارات، الوليدات البنيتات الصغار، شي حاجة حتى هما نفرحوا فيهم هكا في 27 وفي العيد. نتوما شفتوا، واللي الصراحة عجبني بزاف هاد الجوهرة اللي هكا، يعني الصراحة ما كتبينش. انا بغيت نشارك معكم عنوان هاد الفيديو، خذوا هاد الجوهرة راها ما كتبينش، يعني نيت عاطيه تصايبوا منا قميص، تصايبوا منا هكا قفيطين هكا في الدار، تصايبوا منا لبيسه هكا لبيسه، تصايبوا منا جليلبه 3 pièces. المهم انا هنا خديت 3 pièces غنصايب في الكرونه وفي هذا اللون هذا وفي الكريب 3 pièces. هذا خديت منه غنصايب منه جليلبه، وهذا وغنصايب ليها هكا كميمات في واحد اللوين وغيجيو top زوينة ان شاء الله. المهم البنات اللي عجبني فيها ما كتبينش بنادم بحال دابا هكا جليلبه بنادم الكبير ولا شي حاجة، شو كاع ما كتبين، يعني ماشي مخطا نديرو شي حاجة تحت منها ولا شي حاجة. ونيت عاطيه اللوينات فيها على الالوان والاشكال، وفيها الموديلات وحدين اخرين. المهم انا جبت هادو عجبوني هادو الصراحة. انا كنت باغا ندير هذا لهذا، انت هذا جا مع هذا زوين، خديته في الاول هذا لهذا، ولكن وقع ليا فيه واحد المشكل، يعني الفصال ليا انا صراحة ما كنعرفش نفصل، غير كنخيط وصافي وكندير راندا. المهم فصل ليا ما جاش قد هذا، يعني فصل ليا هذا صغير، يعني الفوقانيه ديالو 3 pièces، هذه اللي غتجي من الفوق هذه جات صغيرة، والجلابه ديالو جات هي هذيك. المهم هذا هو المشكل اللي وقع ليا، رجعت خديت هذا ما لقيتوش ولقيت هذا. قال لي حاش هذا خرج في الاول وهذا اللي خرج من مورا. المهم قال لي كاين هذا جبنا هذا، حاش هذا تقاضى وكاين هذا، صافي ونرجع ناخذ هذا. المهم ها هو راه داخل فيه الكرونه، هانتوما شفتوا كما قلت لكم انا عجبني هذا جا مع هذا نيشان. انا في الاول خديت هذا وهذا، خديتهم هذا بجوج بيهم نخدموا، ولكن كما قلت لكم وقع لي مشكل فيه في الفصاله. صافي هو كيقول لك واحد المثال، ضربه بالمقص تخميمه ولا تخميمه ولا ضربه بالمقص. المهم وقع ليا صافي ورجعت خديت هذا حتى هو، هذا جا زوين ولكن ماشي بحال هذا الصراحة انا عجبني. المهم هانتوما شفتوا جا زوين. المهم هادو ان شاء الله غنساعد. دابا يلاه بديت فيها كنفصلها هكا. ملاقيه. وهذا ان شاء الله نوريكم كيفاش غنخدم ليها كدريس.